في الدوار. ريحه الدوار. العوني، هاد الدوار اش يقولوا لي؟ الدوار هو اللي بديتي منه هذه 15 عام. بصح نيت. هذا هو الدوار اللي فيه البرني. البرني كيقول هذا الدوار عاجبنا نبقاو في الدوار. هو اللي كيكون في الراديو. في الراديو. الدوار عاجبنا نبقاو في الدوار. وشكون خر؟ وداك مول الغلم اللي قال لي كنكون راقد والغلم تبان ليا وانا راقد. سميتو رحال. عزيز عليا الغلم ديالي وكنبغي نشوفها تقريبا، ما نكره كاع النعاس نشوفها في النعاس كاع، بعض المرات كنحلم بها كاع. هو هذا هو الدوار اللي فيه بن الحيمر رحمة الله عليه اللي قال لهم على الخيل. واش داز معايا تاو؟ تا هو داز معاك في هذا البرنامج. انت ما كنتيش؟ لا ما كنت حبيبي، ودابا عاد راني حاضر ان شاء الله بالتوفيق للجميع. الوقت داز تيت سويت يا صاحبي. 15 عام. بحال طويناها. انا طوينا. كبرتي انت. وبدينا نكبروا. ما غاديش؟ لا لا، تنمشيو كاملين ان شاء الله، ما نمشيش على وحدي. بصح نيت. اي تنديكم معايا في كار واحد. سوق معاكم شعيب ولد حمو وزيد. وشعيب ولد حمو راجل ثقيل باز اللي كاسبينه، الله يرزقهم الصبر معاه. انا ما غنقدش عليه حبيبي، نشوف شي واحد خفيف. شريفه سماك الله. كبيرة. كبيرة، شتك زوقتيها. ماهيش كبيرة. كبيرة ماهيش كبورة، أنا اسمني الكبيرة. ويني كبورة منين قورتي لها؟ ها؟ كيقول- قول لي بارك ولا كيقول لي كبورة. بصح نيت. والله. تسميتك الكبيرة. الكبيرة كويس. الكبيرة؟ الكويس. الكويس. هيا. هي كويس حياتي. كويس ديال البنار. كويس ديال البنار. ديال البنار. الله يحفظك. شكون قراناتك الكبيرة؟ قراناتي بلا والي. شكون هما؟ قرينتي بنت مصطفى السعدية. زيدي. السعدية بنت حمود العسايكري. زيدي. مصطفى ولد الحاج طاهر. زيدي. الحسن ولد اسماعيل. زيدي. هادو كاع زيادة العام انا وياه. هادو هما اللي كنتو تلعبوا. امينه بنت الحاج بوشعيب. انتم هذاك اللعب اللي كنتو تلعبوا في الصغر، شنو كنتو تلعبوا؟ ها؟ شنو كنتو تلعبوا؟ كنا نلعبوا عايشور، كنا نسرحوا نجيبوا الحطب ونضلوا نضحكوا سارحين البايب. وين شنو اللعبات اللي ديروا؟ ها؟ هذاك ديال الحبل. وي نديروا. اش كديروا؟ كنديروا الحبل، نديروا شيره، نديروا كل شيء نديروا. شيريه ديروا هذيك تطلعوا الليمه وتشقروا عليها بالحجر. نديروا غميض، نديروا كل شيء نديروا. وكاين هذيك ال plan اللي كيديروا لك ديال اللي يديروا فيه شعيرة باش تنوض لك شعيرة. يديروها. اش كيديروا؟ نايضه شعيرة اللي في عينه ويمشي للطريق ويبني 7 الحجرات ويحط معاهم 7 الشعيرات. اللي طيح هذيك الشعيرة تنوض فيه هو الشعيرة. انت دايماً وهذاك كان- الاخر تحقد منه. وانت كتنوض فيك انت انا تنوض فيك. واخا. الكبيرة، شكون العيالات الكبار اللي حليتي فيهم عينيك قرانات هاد المراة هادي؟ كاينه امي طامو، كانت بنت السي العربي ماتت الله يرحمها، كاع العيالات الكبار ماتوا. قوا حتى قاده تعتي وحدر مني شوية. انت ما غاداش؟ ها؟ ما غاداش. انا باقا تنكمل الدراري في الجواج انت ما غاداش؟ باقا ما غاداش، ما ساخياش. بصح عليك. والله كاينش من يسخى في الدنيا. الله يطول. انا بايعه وشاريه ودايره، ما عمرني نموت. سيري الله يحفظك ويرعاك، الله يطول عمرك. الله يحفظك. شكون قرانات هاد المراة هادي؟ كانت امي الله يرحمها. زين. كانت فاطمة بنت جلالي. كانت امي الغاضفه مرت حمود العسايكري. كاينه حفيظة دركا باقا حيه مرت الحاج اسماعيل، واخا. هي دركفه. شكون اللي عاشت بزاف؟ ها؟ اللي عاشت بزاف شكون؟ وراه كاع بقات امي طامو اللي باقا، وباقيين شي عيالات اخرين صافي شكون اللي كبارات شوية. طولت؟ ها؟ شكون اللي طولت؟ كاينه غنو بنت علال. شحال باقا. عاشت كاع؟ وتكون عندها شي 100 بحال هكا كلها. انت تي باغا 100 دابا؟ ها؟ تي باغا انا راه باغا 200. الله يرحم الوالدين. انت غتبغيهم حيين ماشي ميت. انا باغا 1000 فرانك. سيري الله يطول عمرك. الله يحفظك ويرحمك. شكون اللي حليتي فيها، المراة اللي حليتي فيها عينيك كريمة؟ كاينين اوليدي. شكون كاينين. هادي؟ شكون؟ وكاين اللي مات وكاين اللي باقي وكاين. لا قول لي شكون. وامي طامو بعدا دريقفه معانا. حنينه ودريقفه الله عمرها دار. امي طامو الحاجات. جارتنا. امك حنينه حتى هي كانت حنينه. امي حتى هي كانت حنينه الله شو يرحمها. يقولوا لها؟ غادي الدراري على المدرسة وتعيط عليهم تعطيهم يفطروا. وتدير لهم البيض في يديهم والفانيد. واخا ما تعرفهمش كاع. واخا ما تعرفهم، عارفاهم ولا الدواره منا يمشيو منها تعرفهم. وباركه تقول لي هذا عطامو من زوينات. كان يعجبها. عجبها بارك عجبها. واخا. الفلاحة اللي درتي تهني من نهار حليتي عينك نطي تسرحي. ونسرحوا، كنا نحزو ونراوطي وندرسو ونقلبو الدرسه بالمدرة، كلشي كنا نديرو. راه جات الماكينه، ولات هاد الماكينة برقت القضيه، كلشي ولا حتى الشتا ما بقات صبت، كل خلاونا نحزوها بيدينا، كون حنا دايرين نوادر. بصحني واخا السرحه ما كتبعديش على الدوار؟ لا، ما نبعدوش، نسرحوها قراب ونرجعوا. صافي. صافي يا وليد. عتي وقراناتك. انا وقراناتي نسرحوا ونرجعوا، صافي. نحطبوا معانا الحطب ونضلوا نغنيو ونردوا في البايم تيشبعوا ونجيبوهم. واخا، العرس ديالك باقي عاقل عليه؟ باقي عاقل عليه. بصح نيت؟ بصح. الدوار اللي جيتي منه بعيد؟ لا، قريب، احنا قرابين لدار العريسنا، قرابين لي. بصح نيت؟ بصح. هو ما تعرفيه ما يعرفك؟ نعرفوا، ويلي نختم صاحبه انا وياه، كنت نسرح انا وياه، نعايشر انا وياه، هي اللي قالت لي مخوضوها خوضوها، هذه صاحبتي راه ظريفه. راه عجباني. عاجباني، اي. بصح نيت؟ أيه. وشحال عطاوك في العرام؟ وشحال عطاوني؟ شحال قدك؟ شحال؟ ما 8000 ولا ما 10000 ولا. وغالي هذيك الساعه 8000. غالي هذيك 8000، راه ما شحال تجيبك الوقت. واش؟ هي جيتي غالي. شحال عطاوني؟ 2 مليون في هذيك 8000. هذيك وراه جبنا تاعنا وبقى الخير شايط من هذيك 8000. رحمه سيدي ربي. وسير درك عطيها 8000 ما تجيب لها حتى صنداله تاع الميكا. واخا، واش جبتي معاك؟ اش جبتي معاك كبوره؟ اش جبتي؟ جبت ماريو وجبت بويا كنت عزيزه عليه، شرا سدادر مزوقين والمخاد. زيدي. وجبت ماريو. وجبت حويجات والمانط. هي واش جبتي في يدك؟ الشعير، يد عمروها لقى شعير ويد عمروها لقى خميره، باش نجيب خميرتي في رزقي. رحمه الله. خليت شوية تم وجبت شوية لداري. ويسر الله. ويجاب الله التيسير. بصح نيت؟ ودخلتي عليهم بقصتك ولا قفرتي عليهم؟ لا، بقصتي. بصح نيت؟ والله الا بقصتي، مالي ديما عمرهم ما تخصوا. وشيخك كي كان؟ وكان معايا مسكين، ما يخلينيش راجلي يمشي للسوق ويقول لي تعالي عاودي، تعالي عاودي معايا الجمعة. بصح نيت؟ دا داك هو. ويديني ويجبد لي من الشكاره الفلوس ويعطيني باش ندور. شيخي كنت مهليه فيه، مولي مرض مسكين بقيت مهليه فيه، ملي توا دايرين بيه بناتو سار يموت على المامات. قال لي ما انا بغيت الكبيرة عمرها ما تخص، وهي هكا كان عمر المنيحه ما خطاتني، عمرني ما تخصيت. شنو قال المنيحه؟ السمن والزبده وداك الشيء تاع البقرات وداك الشيء. وقال لي ما انا بغيت عمرها ما تخص، وكاك عمرني ما تخصيت شي حاجه. عمرك ما تخصي تا دابا نيت؟ عمرني ما نتخص ابدا. الكبيرة. وقتل وكيفاش نهار توقع لك هذاك الغيار معاه وجري؟ بابا وعطا تا انا بحال بغى يطلع لي الدم. زيدي. كنت مهليه فيه، عا بغى يطلع لي الدم وانا نمشي غير الماريه من فوق الحيط، قلت لي انا غادية بحالي اللي تتصرف. مشيت مع يومين ولا ثلاثه، بدا يدي في الناس على الربيع. زيدي. كل نهار يدي رباعه. امي العتوقه تذبح فيهم. زيدي. كل نهار ذبح عتوقه بايته، عتوقه بايته، ذبحت مع سبعة العتوقه. زيدي. وراه ما يدي على الناس الكبار، على المقدم الشيخ سيدي احمد اسماعيل الله يرحمه، علام الخيل، كل شيء يديهم. زيدي. ملي تموا الدجاجات قلت لي امي، قالت لي قال العام ابني، قلت لي انا غادية بحالي، راه الدجاجات تموا، على تهاوشوا غنتهاوش انا وياهم، تسطاو نمشيو لسيدي مسعود كاملين، راه تمينا صافي سالينا. الله يعزك، ورجعتي؟ ورجعت عندهم. وين رجعتي؟ بعنايتك؟ رجعت بعنايتي، عمرني ما بقيت غضبت، صافي. تخابطوا تم نبقاو تم. وليتي خايفة على الدجاج. ويل والدجاج بقاو، وراه كل نهار غادي رباعه، كي غنديروا نخليهم بلا عشاء؟ والكبيره. oui. اللبس اللي جيتي لابسه النهار العرس، اش جيتي لابسه؟ جيت لابسه تكشيطه ديال التليجه. هي هي. يا والله الا ديال التليجه، التليجه يلا خارجه، غالية التليجه، فينا من الفوق بيضة والقفطان من تحت شيبي. كنتي جيتي ناضي. او من بكري وانا واعره. شكون اللي وزيرتك؟ ها؟ شكون دازت وزيرتك؟ وزيرتي دازت واحد الدريه ما فاتش السيمانة تزوجت، قول لها السعديه بنت محمد، زوجت في الجديدة اللي كانت وزيره معها. وباقا تشوفيها لدرك ولا؟ باقا نشوفها، كتجي من جديدة ونشوفها. عزيزه عليك؟ عزيزه عليا. زيد. واخا. بركتها في بلاصتي باش تزوجت في سيمانه. رحمة الله. وين هي ما دارتش ال plan ديال الدجاج؟ لا. لا، العريس شي يكون لابس؟ اه يقول لابس جلابيه، درنا لي ديال رقيقه ديال الحرير. مخطه بالحرير. ناضيه. ناضيه. ها هو زين ولا والو؟ وزين بركة مالو. رحمة سيدي ربي. أيه. ياك ما عملوكش بعدا؟ لا. ما اتصلتيش بها؟ ها ما عملوكش؟ لا ما عملوني ما والو. صحنيت. اييه. واخا. الولاده شكون قبلك؟ ها القابلة يجيبوا لي القابلة يجيب الله التيسير ها من شكون الدوار. هادي؟ ها شكون هادي مسكين؟ كانت رقيه بنت حمد الله يرحمها تقبل. قابلاني مرت عريكه الدري الاول. كي تكون الولادة؟ توجعي وتشدي من القنبه تقول يا ربي يا ربي يجيب الله التيسير. صافي. عمر الطبيب ما مشيت عندو. رحمة سيدي ربي. عمر الطبيب ما شفتو وليدي. هما درك ولاو يجلبوا ولاو شادين خط مع الطبيب تا يولدوا، اما يمشيو يفتحوا ولا يولدوا. انا عمري ما مشيت على الطبيب. صحنيت. عمرني وليدي ما شفتو. رحمة الله. رحمة الله وليدي الله يحفظك. صحنيت. ونهار بغيتي تختني ولدك، شنو هي العادة؟ والعادة نديروا ليه الطربوش تا هو ونتصوروا حنا وين راه باقي كلشي مصوراه، نصوروه ونجيبوا اللعابات ونجيبوا نديروا كسكسو ولا نديروا. وين تعيطوا على المعلم منين يجي؟ المعلم كان عندنا ولد حيلوده. ولد حيلوده. هو اللي يجي. حجام. ما كانوش الدراري يتخلعوا؟ لا. يهربوا؟ لا ما يهربوش. بكري. ما كانوش اللي يهربوا. قرانك كانوا يهربوا. oui. كانوا يلا كان كبير بزاف راه يهرب. علاش يهرب؟ وما يقول لي غادي يدير لي غادي يطهرني غادي. حر المقص. حر المقص. ما يبقاش يجي. ما بقاش يجي. ما عمر شي واحد هرب وما بقاش جا. لا يجيو ويلقطوهم ويشدوهم بزز. بصح نيت. يشدوهم. ولادك انت ما هرب حد. ما هرب حدش لا. هي خدت صغار. خدت صغار. وما حسن هو تختني صغار ولا تيكبروا؟ لا صغار حسن وي. باقيين ما عارفين. هو باقيين ما عارفينش. هما الاخرين لبسوا. يطجوا. يطجوا يهربوا. كره يتبعوا من البعيد. ولا كان كبير راه يتبعوا على العود وما يلقطوا، من غير يلقطوا. واش ديري ليه تي؟ واش ندير ليه؟ كتحمليه؟ oui ركبوه ما oui. راه يطهروا الحجام ديري في ظهرك. هي وكتكون صافي. شاده شي مريح. oui. تكوني شاده. نكون شاده المري وحاطه يدي رجلي في القصعه نهار العرس. هذه هي العادة. هذه هي العادة، وحاطه رجلي على المعرض في القصعه. هاو العيال الدايرين بقاو يغني. واخا. وإلا قلتي لي نهار العرس ديالك، الدري اللي جايبك لهنا. جايبني عاد العرس العريس. وانت مغنبره. مغنبره. ما شت حاجة، انا مغنبره ملي جيت نحل عيني جبرت فات الباب وجاي لا تجي، قلت لي رجع وليدي رجع الباب ولا تجي. على انت تعرفي المحل. وباش عرفتيه فات الخيمة؟ ترى فات، راه جا هنا، جا لهاد الباب ديال خيمة جيران. هي كنتي كطليتي. oui. مرة ديري مرة طليلة. نجيب خبر. لا يعود يديك لدوار اخر. ريحة الدوار. الشريفة سماك الله. الصبري احمد. الصبري احمد. هاد الدوار اش يقولوا ليه؟ دوار العبله بن طاهر. وين القبيلة الكبيرة؟ بني هلال. ماهيش جدد. جدد مشياخه. جدد هي المشياخه. المشياخه. منين جات هاد الكلمة ديال جدد؟ جدد اخويا جات نظموا على شي خيام كانوا داروهم جداد، اخوي مات ونجوهم بالهيش الابيض وقاص لي ما لقيت السمية ديال جدد. نهار جا الشيخ اش كيقولوا الناس؟ اخوي مات جداد وهي حواليهم هاد الاسم جدد. كيقولوا الناس نتلاقاو على خوي مات جداد. نتلاقاو عند خوي مات على خوي مات جداد. جداد وما يسمعوا الاسم تاع جدد. نهار جا الشيخ منهم دار مشيخه جدد. كيقولوا الناس اللي يعيف النساء ما يدير ولاد، واللي يعيف الجدد ما يدير بلاد. اللي عاف بلاد الحجر. الجدد هو بلاد الحجر. بلاد الحجر. وتنتوما كان عندكم الحجر؟ احنا كان عندنا الحجر. ايوا يقدروا يكونوا يمكن. الارض نقاوها. يمكن. السي صبري، هاد الخيمة اللي مقردين فيها حنا ديال من؟ بوشعيب ولد عبد الله بن طاهر. بوشعيب ولد عبد الله بن طاهر. شكون قرانك؟ الاولين اللي مشاو عند الله ولا اللي باقيين حيين؟ قراني كاع مشاو، كانت عندنا علفه ديال الخيل بقينا حنا منها جوج تاع الناس. على عندكم كان عندهم خيل هنا؟ الخيل. شكون المقدم اللي شانع؟ مقدم اسماعيل بالبوهالي. وهذا كان معروف؟ معروف، نهار يركب على العود رجليه ما لحقينش الركاب. ابوه كان شيخ. وين هو معروف دكاله كاملة ولا؟ معروف دكاله كاملة، قال المقدمين اللي قلت لهم اسماعيل بالبوهالي عرفوه. وشكون اللي عقلتي فيهم دكاله كاملة، اللي عقلتي فيهم الشانعين شكون؟ كان عندنا ولد حميده بالرمش. زيد؟ كان يتورج من كاحل، ما كاينش اللي يهزو في المقدمين كاملين. زيد شكون خر؟ كان واحد في ولاد رحال، وشعيب ولد رحال. شعيب ولد رحال. ايوا ولاد رحال. الصربه الكبيرة اللي حليتي فيها عينك شحال كان فيها من عود؟ عندنا حنا مقدم اسماعيل البوهالي كان يجيب العلفه ديال القيادة كاملة، قمولين عرض فيها 80 عود، من العشية العشية كيجمعها. ويتبوردوا ويخرجوا. ويخرجوا كاملين. قرصة وحده. قرصة وحده. كنسمعوا كيقولوا الاولين الخيل تعرف الخيل والخيل تعرف ركابها. العود الا جاي في العلفه واش كيعض في خوه عرفي راه صابو جهد منه. العود الا بان لك كيعض في اللي حداه. حداه جاي العلفه جاية. هو كيعض فيه راه عرفو راه جهد منه هذاك. حس بان حس بيه جهد منه. حس بيه جهد منه. ما بغاش يدوزو. وكيفاش القضية ديال جمع العود؟ العود اللي ركبتي عليه ولا لقيتي عليه ركابات وجدتي لي راسو عندك كيعرف راسو راه مركوب. وإلا سيبتي. لا سيبتي ورخيتي وخليتي غايد من دم كيقول لك راه جابها الله اليوم. بصح نيت يوعد بك القياطن. يمشي واحد اللي ما غايته واحد. شي عند العيالات يشبعوك قرص. وكيفاش ديال خالك سيدي مسعود؟ خالي سيدي مسعود كان عنده العود ومشى يتفرج في سيدي مسعود الضام وما عندوش العود. كيفاش الضام؟ الضام غير ركب تغلغل. بقى فيه الحال. بقى فيه الحال. زيد. جا مديوم عند مو على الحق دار لها عصابة في عنقها قال لها قولي لي، قالت لي باغي يعاود، قال لي قالت لي خوفي عليك تشري تكون فيه الامارة. عدو الغنجوره تكون رجلو بيضاء. العاود ديالو بغى يكتاب ليه مشى الخميس تاع سلا وما تباعش، وجا لسطات وما تباعش، وجا للثلاث وما تباعش. هذا اللي في نصيبه. اللي في نصيبه. زيد. خرجوا مولاه قال لي في جا هو غادي صاب العود قدامه قال هذا هو العود اللي قالت لي امي. شراه جابو ركب عليه العود غلبو. قال المقدم هذا العود راه غلبني. قال لي المقدم سير تمشي لراس المحرك وراه لي عطاه ليه. المقدم قال المهم الخيل شدوا خيلكم. كنشوف هذا العود تحت راسو العود صار كيضرب لهاد الجيه يجذب هوك ويجذب هوك بحال الخيل ضرب تاع ما هوش على برجو. ما هوش على برجو. عاود المقدم ضرب الضربة قال لي ما هي شدوا خيلكم العود باقي فيما يدار. عاطلق لي وعيط من راس المحرك لاس المحرك من راس العلفه العلفه وصار يشطب. عاوحدو. عاوحدو. زيد. وين الغوت ما خلات الناس من جهات. الناس اللي كانوا يبيعوا فيه ندموا عليه، الناس اللي كانوا غيشريوه ما شراوه ندموا عليه. العود صباح عاود. ايوا كانوا الناس. واخا. وكيفاش القضية ديال هذاك العود ديال مني مشيتي لمراكش عند الناس ديال حمر والعود قلتي لي ما يشربش؟ مشينا لمراكش عند سيدنا ملي كان دار العرس جاو شي وحدين من حمر قال لي سيدي دكالي. قلت لهم هي دكالي غيطيح على الري. دكالي هلاليين. قلت له اش عندك؟ قال لي هذا العود شريته اليوم 7 ايام ما شرب لينا ما خليت كي شهيته. كبيت ليه في القصعه ديتو للجابيه عطيتو البرميل. قلت ليه عمر سطال وهزي لي الفوق. عمر سطال هز الفوق خشافيني وفوق. قلت ليه هذا مولاه كان مشرفة وما يخليش يتكي راسه. مولاه كان مشرفة ما كيخليش يهبط راسه. يهبط راسه باش تبقى عنده العنقره. باش يبقى العناية. ما يدلش. ما يدلش. مولاه كان مشرفة. ومن جاني هذا الراجل الله اعلم. وكيفاش نهار الوالد بغى يموت قال لك ما تبيعش العود؟ هاي قال لي ما تبيعيش. ودارت الوقت وبغيت نبيعو. مشيت نجيب الصمار قلت الدري برك حتى العود تنجي دير لي واحد العشاء طاح عليه موت ضربوه 24 ساعة ما دوا. يا رجال ناري. وانت بغيتي تبيعو؟ بغيت نبيعو. لقطتي هذيك الساعة؟ هاك الساعة لقطتها. طف. وكيفاش القضية ديال هذيك المراة اللي قالت راجلها وانا بدات تشري عود؟ قالت لي بغيت تشري عود المراة قالت الراجل خاصك تشري لي عود في الدار لان الدار اللي كيدخل لها العود تولي الدار كبيرة. والدار اللي كيكون مربوط فوق قدام العود كتولي شانعه. شانعه. وإلا بغيتي باك تعرف بغيت تكون راجلي وديال قلبي شري لي العود. زيد شرا العود. الراجل ما بحاله شيء باع واحد النص خدام ديال البلاد شرا به العود. زيد. وجاب العود قالت لي اركب. يا بنتي الله يهديك المخلوقه ما عمري ركبتش. قالت لي لا ولد فلان جود منك ولا الحاج احمد جود منك كاع اهيوش القبيلة راكبين والتالي راجلي فتح بيه ما بغاش يركب ودار لي واحد العصا ودار المحرك. ولا دهش دار لي عصا ودار المحرك. الناس ركبت خرجت وبقى غادي يدخل وسط البنية. قالوا شد ما تشد شد. قال لي والله ما نوقف على وقفت على ريا هي. ما نوقف على جات هذيك اللي مهجاني. شري العود شري العود شري العود شري العود. راه ما خاصنيش نشري عود خاصني نشري ركاب. ريحه الدوار. الحاج احمد. شكون اللي داز عندكم في الوطن هنا؟ هاي داز عندنا ولد محموسه معلقين لي رجلي الفوق ويا راسو لتحت. واحد جاب نصارى الشراب قال لهم هذاك السلاح معلقين، قال لي معلقين على حيا الملك، قال هب ومعلق. هو قالها؟ هو قال لي حيا الملك. مني قالوا هما؟ قال لي هذا علاش معلقينه؟ هذا علاش معلقينه؟ قال هو قالها. قالها هو معلق. معلق على حيا الملك. الناس كيموتوا على راه في العونة ولد محموسه. على البلاد. على البلاد. واخا، وكيفاش هذوك اللي بغاو يدوزوهم في القرطه؟ غيدوزوهم في القرطه النهار غيتعدموا. البوليسي واقف عليهم تا هو وطني، قال لهم انا غنخلي الباب اللي غيدخلوا معاه محلول وغيدخلوا تبعوهم من تم. هما عاد دخلوا نصارى شدوا بلايصهم، دخل السيد طاف طاف تيرا فيهم كلشي وزاد. قال لي اش كاين؟ قال لي انا حاضي هذا الباب. قتل هذوك النصارى كاملين؟ كاملين. قال لي اش كاين؟ قال لي انا حاضي هذا الباب، هاك الباب هما اللي خلاوه محلول. ناس ماتت على البلاد اصاحبي. وكيفاش بعد قالوا لهم العيد ما كاينش؟ كانوا النصارى يقول لك عيد، والمسلمين يقول لك عيدتي الا ذبحتي ذبح حداه. علاش؟ الملك مرفوض. بصح هذيك الساعة تمنعوا العراس، تمنعوا من العراس. علاش قالت لي هذيك عام ونص من شطر ويصي؟ منها جات. لا، راه الملك مرفوض عمرها ما مشطت ولا حنات. علاش غناتها؟ قالت لها عام ونص من شطر ويصي. هذا عام ونص يا من شطر ويسي، هذا ما كتاب. والله يرضي عليك، كتعرف تغني ومخيله وين. كيفاش قلتي لي نهار جا الخميس؟ جا الخميس ودايرين عيد العرش وفرحانين ذبحوا بقرة وقالوا غنطيبوا هذا الراس الصباح ونتغداو به ونفطروا به. الراس بعمارته. جا ليه السي محمد بن الحاج عبد الله التاقي وجا ليه وشعيب ولد العوني، كانوا ذاك الراس هما جوج وطيحوا الخديمه وقالوا حق راه كايوا الكلاب. بصح نيت. هما دازوا معاه، هما جوج. راس كامل. راس كامل او كالو. حمد الله ونشكروا هاد الرجالة ما بقاوش درك. هما يكون داروا لينا تا هما هاد الريوس طف. هما يتصرفوا. العوني بكري كانوا الناس وكالة. كانوا الناس وكالة. بصح نيت. مناش كانوا وكالة؟ كان عندهم الخطر وكانت عندهم القيمة القامة، وكانوا وبالاخص ما يقولش بسم الله كاع، ما يسميش لا يسمي الله ما ياكلش. واحد كيقول البيض الله يرحمه، واحد راه باقي حي كيقول الحداد. كانوا السفه ديال العرس والقصريه كانوا اللي تحطت لهم هما جوج ما يخليوهاش. السفه ديال العرس كاملة كاملة كانوها. التفصيلي شاطي فيه 4 لقمات 5 يصيفطهم والغبير الظهير ويخلط بالماء. كره برويطه. كاينه برويطه، هذا خاصك بليباره وبرويطه ولا راه تنقصي. كاينين الناس، كانوا الناس كياكلوا. وين واش هي من الصحة ولا مناش؟ هذا كان بدا الا بغى يتحكم عليه ما يقولش بسم الله. قول لي الحاج احمد، كيفاش القضية ديال هذوك الحصاده اللي ما شبعوش؟ الحصاد كيحصد، يحصدوا الحصاده ولا ما شبعوش ما يقدرش يقول مول الفدان بقينا بلاش، كيهزوا التراب ويحطوه في القصعه. الوالد شاف التراب في القصعه راهم جيعانين، كيجي يدير لهم غدا يعاود يزيدهم. يعاود يزيدهم. بصح نيت. وبعيت مجال للدار يبان لك شي هارب وشي بارك، كيقول ما قويتوش. وكيفاش القضية ديال المترد؟ المترد داو في الغدا الحرات ما شبعش دفنها. العام الاخر هذا قال لحب المحرات. بصح نيت. هاي. وكيفاش القضية ديال موت مبارك بعد دات لهم الماكلة؟ دات لهم الماكلة وبرك يحد الماعون. بركت هو ياكل وهي بركة حداه. قال لها ما كيباركه، قالت لي غنتسناه، قال لها خايفة ينهرس القصريه عنوض يسير والله ما نقرب ليها. خافتو يهرسها. خاصو ما يشبعش ويهرسها. الا ما شبعش غيهرسها. مشات عبد الله. وكان واخا يشبع يقول يدفن الطعام حق ديالك وغدا ما يجيبوش لينا. غادي يشبع الطعام ما يردوش في القصعه. والو ماشي يدفنوه اللي عاودين ينقصوا ليهم. الحاج احمد. نعم. كيفاش القضية ديال هذاك اللي شهرين هو محزم؟ هذا كان حرات وشهرين ومحزم. في العشية الصباح كيرب الضرب، وفي النهار كيهز الغمار، في الليل كيمشي يسقي. التراب طاح ما بين كرشو والتبانده، الزرع طاح ما بين كرشو والتبانده والماء. نهار حل الحزام صار الزرع جاي نايض مع كرشو، والجمل ناض فيه هو الربيع، والجمل غادي هارب شد ليه من رجلو ورانيه وطيها. الصحة كي كانت. وهذا اللي ناض فيه الربيع كنا سرحتيو فيه. وبلاتي راه كان كيكمي وبعد بغى يشعل القيده يقرا على قدمو من تحت. يقرا على قدمو. على قدمو. اي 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 يقلب قدمو ويقرا عليه القيده. الا ضربك في هذا القدم. اي اي لا عفس عليك. الا عفس عليك مشيت. المهم، وكيفاش هذاك الجمل اللي كان غادي هارب؟ وغادي جمل هارب، تبعو شدو، شد ليه من رجلو ورانية. الجمل قاعد تشديه. هو لقطو. اليوم قد يشدها نعجة. الله يسلك فركوس. ايه، والعيال تاع بكري كي كانوا. كي كانوا؟ المرأة جاية ساقية من ضاية ولا من البير، وهازة خديمة ومركبة ولدها، وتلاقات مع صاحبتها وكتحدث معها، والاخرى تقول لها سمحي لي شديت، تقول لها الدنيا هانية قولي. وهي هازة. هازة خديمة وهازة ولدها. وكيفاش هذاك الجمل اللي تبعك اللي قال لك الوالد هذا ولا بدا يصفي عليك؟ الجمل فرزني مع الصباح، ما بقاش ما طلعت، دور راسو جاب الدورة مجموعة وتم جاي يعدي. انا باقي صحيح وصغير صحيح، هزي زلات غمض عيني، ضربته تحت جدار ودن، اجا اسنانه في التراب. قتلتيه؟ ناض سيمانه مدوى كان يدقدق. الوالد قال بقى الجمل غيقتلك، راه عقلو الجمل قال كيعقلو. داباعو. دابا. هذاك الشيء علاش تهنيتو. اي. سي الحاج، بعد كيجي الحرث. اي، يبغي يسرو. اش خصهم يديروا؟ الحرات كيسخن لي واحد الصال تاع الماء، ويمشي قام درق ويدوش. يعوم. يعوم. يتنقى. ويمشي يحسن. يتوضا. ويحسنوا لي بالموس على الدرق. زيد. ومن تما لا يعوم لا يحسن، تيسرحوا في الزرق. من هذيك الساعة. من هاك الساعة. واخا، وعندكم نتوما المحراشه ولا والو؟ حدنا. اش ديروا ليها؟ كنديروها فوق المحرات ونفرقوها، ويجيو الدراري كل واحد يدي منها لكتاب الله. على العيل. على العيل. الدراري الصغار. واللي شاط نديو للجامع. وكيفاش مني الدراري الصغار بداو ياكلوا ويقولوا يا هاو هاو؟ الدراري الصغار عطيناهم الخبز، مشاو تجمعوا داروا على الهوت وجايين يتوردوا. قلت لي حياني العام جامع راسه. كيفاش؟ الدراري كان على البارود. دوك الدري في الخيمة لا سمعتيه يتورد تعرف نهار كحل. بصح نيت. ولا ستي رابط سيحرت على خوه، رابط خوه يحرت، تقول العام غيجي زين. رحمة الله. سي الدراري سيفوق قول شي واحد غيموت في الدوار، عاد حزم ديرين عيه. صافي العام مقفض. العام مقفض. كيفاش القضية ديال مني كان عندكم النتاف والوالدة مسكينه معول عليها باك تجي تعاونو وهي سايرة تولد؟ كنت انا ومشيت انا والوالد الله يرحمه ويرحم المسلمين والوالدة الله يرحمهم كاملين، مشينا عندنا على شي نتيفه سنة توفى، كان العام ضعيف شوية وخاصنا باش نجيو، عاد امي انت عاجنه وماشية معايا، خاصها تجي طيب داك الخويز باش ندير للوالد يفطر. جينا امي ولدت، ما رجعناش عند الوالد، والوالد دار الرجوع تبعنا بعكازو. قال لي فين اميتك؟ قلت لي امي انت راه ولدت. قال لي اش ولدت؟ قلت لي راه ولدت دريه. قال لي تولد الفاع، انا باغي دريه ولدت لي دريه. هذيك الساعة كان عزيز عليهم على الدراري. باغي الدراري، كنت عا واحد ديك الساعة انا. علاش كيبغيو على الدراري؟ زعما كاين الدراري كيعمروا الدار. الشاب، كيفاش القضية ديال هذاك اللي كان يحيح؟ هذاك حالة شي زرع في طريق الواد. حارة الزرع في طريق الواد. في طريق الواد. زيد. دات لي مرتو الغدا، دات لي اللبن في شكوى، ودات لي الطابة في سره. ما دات لي فاش يسيكك. ما لقاش الماعون فاش يسيكك. ما لقاش. زيد. دار الطابة في قبو. دار الطابة في قبو. ودار تحرف بالشكوى. زيد. يجبد منها قبو باش العاشق ويدير في فمه، ويشد الشكوى يديرها في فمه. اش يدير؟ الشكوى يديرها في فمه، الزغمه ديال اللبن. الزغمه يديرها ديال اللبن. وعاود يجبد ثاني هذاك ويدير الزغمه ثاني ديال اللبن تكمل غداة. الحاج صبري. نعم سيدي. الحاج بكري بعد الناس كيجهزوا كيبلطوا النوادر. ياك؟ كيفاش القضية ديال هذاك اللي نسى الخيش؟ هذاك دار الخيش في النادر وغيس عليه، وملي جا واحد بغى يشري معدو التبن باع عليه كل شيء، باع عليه التبن ما صحاب نسى الزرع. السيد جاي يدي التبن صافي الخيش دا كل شيء وخلاه. هناه. هناه. سي الحاج. نعم سيدي. دابا مني كتجي الوقت ديال الصلاة. ولا بدات تنوضوا ليها. وانت ما تنوضش. باقي ما حقش عليك. زيد زيد واخا. الا جات الوقت ديالها ولا بدا. لا بدا. ما تبركش. ما تبركش. صافي وما تسنى حد. والفجر مع الفجر شكون ينعس؟ شكون ينعس؟ ينعس الكلب. دايم الله. خويا العوني راه انا دايما كلب. صاحبي ديما راقد. وردي البال الكلب اللي كامو هاي عايش الفجر وتخطاه ما تلاش يدوي. صاحبي العوني واللي في تتبعك. العار صاحبي. وكيفاش القضية ديال القيد؟ الفقيه القيد عاقد يجي الجامعة الفقيه. قبيلة مجموعة. الفقيه ملي لحق الوقت ناض صلى بالناس. القايد جا قال الفقيه ماك ما تسنيتيني. قال لي انا كنتسنى في الوقت ما نتسناش في القايد، لحق الوقت خاصني نصلي. وكيفاش الوالدة نهار حرقت الخبزة؟ نهار حرقت الخبزة طالب بارك قال لي الوالد سير جيب الخبز. قالت لي ما تدخلها هي تنبعد. ملي دخلت لي الخبزة صافا محروقة، ناضي يفتش عليها. يفتش على الخبزة ولا؟ ويفتش على مولاتها. ناري ناري ناري، زيد طف. وزيد جوج طفات، زيد جوج طفات. جوج طفات. كملت اصاحبي زيد. هربت. هربت امك. مشى جابها. ها. تا نصف الليل بغا يجي نهار جابها، دار لها ذبح لها فروج وقاعد يدير الرفيسه في الليل. والله القاسم دارت لي الرفيسه، ملي جابتها لي قال ما بغيتش ناكلها، تعلمي ترابي باش لا مشيت لك تجي دغيا حطي وزت ركدي. صافي ما عندنا ما نديرو بالماكله. حنا ما نديرو بالماكله. عندنا بالصواب. اي. شكون اللي دازو كره ما عندكم هنا في الدوار؟ الحاج طاهر. ولد عبد الله بن طاهر. من هاد الدوار نيت. من هاد الدوار نيت الوالد. قول باك. بايا. شكون شكار العروس؟ ختها. سير بعد عرفتيها مزيان. سي بشعيب. نعم. هذا اللي قال لك كريم، واش بصح نيت كان كريم ولا كان كريم؟ كان راجل كريم بصح نيت بزاف على كل واحد. بحال اش يدير؟ اي يمون الطلبة، يمون الضياف، يمون الناس البعاد، يتعاون مع المساكين في الزرع اخر العام. كان مسافريه. كان عنده زرع والقبيله مسافريه، كون جيتي تم تما يعطيك خنشه تاع الزرع. هاك العصر ما كانش الزرع. هاد العام رانا جاي تاني. مرحبا بك. لا جيتي لدكاله تفرح. بصح نيت. اي بغيتي القمح، بغيتي الشعير، تدرك ولا بغيتي ننتقلوا لك نشارجيوك. نشارجيوك وجيت على ظهرك. اي كان عندنا واحد المعلم زين، او كانت الوقت ناقصه، او شافني نحل في المطموره، هو عنده واحد الميطير عيان. قلت ليه نطلع لك زريعه، قال لي ايه مرحبا. وملي طلعت الزرع قلت لي يلا هز لك، هو يبدا يهز تكي على الخنشه وقسم. قلت لي حتى الموتور ما غيداش، قال لي هو دا ليا ويتفرتك. هو دا ليا ويتفرتك. يحيدها من قدام المطموره. الحاج. نعم. كيفاش القضية ديال الجزار بعد مشى عند باك يتقدى؟ مشينا عند الجزار تقدينا عندو الجزار، تحولت عندو جزار جديد، عطاه اللحم مزيان. بعد جيت الجمعة الاخرى قلت لي نمشيو عندو، قال لي لا. بعد تمي جاي قلت لي مالك؟ قال لي لحمو كنا وحدنا الله يخليها سلعه. علاش زعما قال لك هاد الجزار على اللحم؟ علاش قالها لك؟ الضيفان الضيف ما كان من تا واحد، كان وحده، واللي ياكلها وحده ما تعجبوش. هو عزيز عليه على الضيفان. عزيز عليه الحاجة ياكلها معاه الناس. وإلا كنتو على وحدكم يقول لك تبعد مني، يجري عليكم. هز سير ديك جيب عطيني تيسع، ما كاين ضيفان بعد مني. كيموت على الضيفان. كيموت على الضيفان. وقال لي الضيف إلا كان عندك وتم غادي وقال لك الله يخلف، ما تقولش لي بصحتك، قول لي امين، راه معاه ملاك، راه ربنا تقبل. حيت هو بحال كيدعي. الضيف كيقول لك الله يخلف، داك تقول ليه قول لي امين، ما تقولش لي بصحتك. ريحة الدوار. بكري كانوا الناس يخرجوا العشور. العشور. ياك في القاعة. في القاعة. تعبر 9 ولا 10 يجري في خنشي خطة وحدها. طفل خويا هذاك الحاج سريع بر، من الحق 10 تحول. كيفاش تحول؟ تحول غير من الجهة اللي فيها الوسخ. هاكاك باغي القرمومة. يدوز مع هذاك الحجر. قال لي ويلي شنو هي هذه؟ قال لي عشور. قال لي اللي غناكلوها تهزها من الوسط، واللي غنلقاو بها الله تهزها لي من الهيشر، حط العبرة وخرج برا، الله ما عمرك تشدها. العبرة راه لي انا نعزل النقية نعطيها لسيدي ربي. نعم. هذاك الشيء علاش خصك تعطي الحاجة الزينة. الحاجة الزينة. وكيفاش القضية ديال هذاك المسافري اللي عطاه باك النصيب عزد وما قال الله يرحم الوالدين ما والو؟ كانت قاعدة هنا في الناس الفلاحة إلا جا هذاك السيل كتعطيه خاصو يقول لك الله يخلف. هذاك عطيناه ما قالش الله يخلف، عاود قال لي يا سيدي رجع، عطيته يعني ما قالش الله يخلف، عيط لي قال لي الشريف ما قلتيش الله يخلف، قال لي حتى اللي يقول الله يرحم والديك جاي نفكك من حرامك ونزيدك الله يخلف من الفوق. جاي نفكك من حرامك حرامك ونزيدك الله يخلف من الفوق، حتى اللي يقول الله يرحم والديك. انت اللي خاصك تقول لي الله يرحم الوالدين. حيت هذيك كلها حرام. كلها حرام. الا دخلتي عندك مشى كلشي. هي اللي يولي فيها الرامود. كلشي. هي اللي يولي فيها الخرب. الوالد المزرعة المطموره عنده عامين، نقول لي حل غنقلبوها، يقول لي بعد منها، نقول لك راه خرجت وهي تكون عابرتها. تتكون عابر هتا. تا مخرج من العشور محق من القضية. نهار اللي حلينا صنا الخرب فوق منها بحال كبه النحل. قلت يا شريف تعالى المعشره تعالى واضربها، قال لي هذاك راه حاضي حيدك فوقاني، حيدت فوقاني ما كاين حتى واحد مقربش لي. صنع باقي ابيض. الله يرحم الناس. وكيفاش القضية ديال الروا؟ الروا ديت الروا ديال الدراس، مشيت نورد في الضايع راكب على بغلة وقايد 5 اما 6. الوقت اللي نزل داروا بيا، داوني على البغل اللي قلب القنان بتاعهم قايدهم بيهم، داوني على البغل اللي قلب، البغل اللي قلب هزيت لي رجليه من اللور وزقيتها تملص من القنان بعد لحت وخرجت. كيفاش القضية من بعد كنتو في الصخيرات؟ كنا في الصخيرات خدامين في العنب. زيد. وعندنا الكروسه كنخرجوا بها الصندوق ديال العنب. والطريق ديال العنب مسافة 800 متر باش طويلة، صعيب باش تمشي الراس ديال الداليه وترجع. كانت عندي الكروسه حاشاك بحمارها، الساعة اللي كنجي نتقاود مع الخدامة كنهز الحمار بكروسو وندور به في البلاصة ونرجع نشارجي ونرجع نخرج. عرفتي باش فكرتيني؟ فكرتيني في هذاك اللي شقر عليه واحد، شقر على واحد محرات، فهمتي؟ هي. الاخر دار القداش حداه لحقوا عليه، قلت لحقوا عليه. هاك على قلة صحتي. اي رباط. واخا. وكيفاش القضية ديال 76؟ كنا في سوق خدا كنبيعو ونشريو، وبعنا لواحد المخلوق واحد شي 30 صندوق ديال الليمون ب 18076 ريال، وعطانا 18 بغا يدي 76، وخالي قال لي لا عطينا ديالنا ودي ديالك ما ندوش بزاف، عطينا ديالنا دي ديالك. هذاك زي يطير جبد لينا 4000 ريال باغي باش نصرفوها نوحلو في الصرف ونقول لي عسير بحالك. هو من اللي شد خالي 4000 ريال عنده واحد البسطام كيدير قب لقط منه 3926 اعطاها ليه، هو يقول لي دخلتك بسيد النبي بلادك مين؟ قال لي ماك بديت ترك فينا، قال لي عرضت لك وجه الله لما وريني على بلادك منين بغينا نعرفوا مين. قال لي والتمنين، قال لي انا سعيدي، قال لي يا السي انا الله يسمح لي بحداك ولا السي بن داود. زاد هذا قلت لي خالي ما قلبت الجنسية، قال لي يا السي الخليو خايم دكانه كاملة على قبل 74 ريال. هي كون قلنا لي دكاني كون قال الله يخليها خايمة. الوالد قلتي لي اللي مشى للسوق وما جابش اللحم ما يدخلش عنده كاع. ما يدخلش. وكيفاش القضية ديال خوك؟ خويا بغى يمشي للسوق، جا مع الفجر عنده، دق عليه قال لي شكون؟ قال لي انا. قال لي اش قلتي؟ قال لي غادي للسوق. قال لي سير، قال لي ما غنجيب حتى حاجة. قال لي هادشي لك النية سير. ما جاب حتى حاجة والو، صوروا كيبيعوا يشريو العيب. وكيفاش الغد نهار والغد لي الغد كتف لي فروج وحطوا لي هاد العتبة، لان غادي حل فروج بعد قعد ذبحي. خاف مسكين. خاف. كيفاش قلتي لي السي الحاج الا بغيتي ولدك يشبع حرت ليه، وإلا بغيتي ضيفك يمشي فرحان اضحك ليه، إلا بغيتي ولدك يشبع حرت ليه، وإلا بغيتي ضيفك يمشي فرحان ضحك ليه. اضحك ليه. وبصح نيت ومشو حتى راسك كي دير القضية عندك. رحمة سيدي ربي عرقنا فابور، ما نقولوش الله يخلف على دكالة. كيفاش قلتي لي كاع الناس تظلم الناس؟ مول العرس كيظلم راسو. ومول العرس كيظلم راسو. يظلم راسو علاش؟ يعيط لي يقول تعالوا كولوني. بصح نيت العرس هرس. وكيفاش القضية ديال الراديو بعد جابوا خوك وبدلتي الموجه؟ الراديو باقي جديد، باقي الله بان. ما كاينش راديوات، ما كاينش. خويا خرج المعلم الله يرحمه مسكين، انا مشيت خدمت الراديو وحولت موجه وطفيته وخرجت. ملي جا كاين شكون اللي كان عند الراديو؟ قلت ما كان عنده حتى واحد، الا كان عنده بارح حدا خويا هذاك. قلت تقول لي المعقول تلقى الراديو يجيب الخبار من الرباط وحدا ما غيقولش لي راه كان عندي. يجيب الخبار من الرباط وما غيعرفش هادشي. وكيفاش قلتي لي قبيلة رفاقت من والا تورت الباله؟ الببوشه الخاويه لا شدت من العامره بقات تخوي معاها. الببوشه الخاويه الخاويه الا ترافقت مع العامره تخويها تاهي. المهم تي كتبليها تاهي. تبليها تبقى تاكل ما تخليها تبقى بحالها بحالها. العريان ما يتلاقى مع خوها في الحمام. العريان ما يتلاقى مع اخوه في الحمام. حتى فيتحاك ليهم. ريحة الدوار. بوب شعيب. نعم. كيفاش القضية ديال النهار جاو مساكن الله يرحمهم قشبال وزروال عندكم للدوار؟ جاو العرس. اه. قشبل جاب لك الخنشه دايرها تسارف على الوتر. اه، الخنشه اللي داير فيها الوتار. بدا يحل القراب ديال الوتار. بدا يحل فيها حل السريفه. اه. الوالد غادي نقص فيه، قال لي سارف عليه، خايف يعقل لك على طريقه. خايف وتبعك تاني. واخا، كيفاش هذاك القراب اللي كان يبيع المرنيقه وقهروه مالي الوقت؟ هذه كانت عندي انا. زيد زيد. كنت نصعب ودور رزق الشراب، كنت نصعب ودور رزق، بديت نبيع ونشري فيه. زيد. وخايف من مالي الوقت، كي البادية يخافوا من جدارمية ومن زيد. مشيت لبا حطيته فقرن الجامع. ما طالع بيده واحد. وليتي كتبيع حدا الجامع. اي نمشي ندور. كتيو ديال ندور نبيع. وما ربحتيش. ها كاين شي رباح، اللي بيع الشراب عيد راسو، اي واللي شفر ديال الناس عيد راسو، راه والله خير الله يضرب. كل شيء هادشي دايز فيه. لا، اللي بغى المعقول راه يربح. طريق الله هي الجيدة. هي طريق الله ما بحالها حتى حاجة. صعنيت ما طفرتيش. ها؟ المال الحمار ولد الحرام. لا، هذاك حيدته دغيا. صح. انا اللي بعت وشريتها ما صرت فيها بركاش نحيد، حيدته من حدا الجامع ودخلت انا الجامع صح. اه صافي. اي. ورمتي الطريق. اي. من هذاك النار والتجديد. الحمد لله. القضية دي قلتي لي بات كلب وصبح راجل. اي هذيك بات كلب وصبح راجل، بات حادي مع الخويات وصبح راجل الدور والدور. يمشيو لك حوايجك. اي يديو لك حوايج. اي ولا رقدتي؟ صبح كلب. ميت. وكيفاش القضية ديال بيكوبا بشعيب؟ هادي مجوج واحد الدريريه وبعيدة شوية، وجات الدري دارها مارش، العيالات عزيز عليهم القش كاع ناضوا طلعوا، قيد انا والكلب. زيد زيد. قلت لي موي تفرتكم انتم، شكون كاع طلعتوا، شكون لا تكافي غادي ما نزيدش مني الجمعية ديال العزايه. الشيطان وهذا القانع. وي والله ما تفرتكوا بعدا، تقولوا وحده بغات تنزل ولا واحد بغا كل شيء يطلع، واش غدير لهم السي؟ السي الحاج، كيفاش القضية ديال هذاك اللي قال والله تنحد هاد دكواله؟ قال لك واحد الواحد بغا يبقى غادي تنبقى يسمع حس دكاله. كاع. مرة واحدة. بغا يتركهم. قطع جيت وجده وزاد لك جي، ناض مع الفجر غادي داخل الرحبه قال الخضرة سمع واحد الدكالي. واه الدكالي. واه الدكالي. واه الدكالي. واه العرج. قال لي هي هذا عرج وجانا بقى هذا غنسيب. رجع من تم عرج وصابو. وزيدها بدكوالي اوصلت الوجد. الوجده. وبقى تجري تدخل البحر. العوني، كيفاش القضية بعد كنتي ناشط وجاي انت والوالد من هذاك العرس؟ كنا جايين من العرس، كنا انا والوالد نتفرجوا. زيد. وانا ناشط على 2 ديال الليل. المرنيقه. المرنيقه بديت نبكي. زيد. طاح عليا الضيم وبديت نبكي وقف يا بويا. زيد. وبديت نبكي يا بويا بويا اللي حط شواري وهربوا الدراري بويا. اللي حط الشواري وهربوا الدراري بويا. بويا. زيد. بويا بويا مسوق بلادو في قبو بويا. المسوق لولادو في قبو بويا. بويا. زيد. بويا بويا نعس ما نعس في الدوار ومخلي خيمته بويا. نعس في الدوار ومخلي خيمته بويا. بويا بويا اللي حط شواري وهربوا الدراري بويا. كان عطار. زيد. ووصلت عند الوالد الله يرحمه ويجعل الرحمة، قال يا وليدي والله يجعل محبته صبر. تا هو قاد والعوني تلاقات القادوم معيدها. وكيفاش هذاك اللي لاقطو الكرموس؟ لاقطو الكرموس دخل على الطبيب فكو تم جاي ودايز لحق عند واحد في الطريق حابسين وتو يدخل على الطبيب. قال لي فين الطبيب؟ قال لي تبع المريض ديك تاع الدواء. مخلي العروض. تبع هاد المزرعة. واخا، وكيفاش القضية ديال هذاك اللي غادي للسوق ولقى هذاك مردوم في ذاك السد ديال الدراك سيري حر؟ واحد المسلم خونا. زيد. الله يعطو الكرموس. تاع الهندية. الله يعطو الهندي. الهندي. زيد. وبارك في جنب الطريق دايز عليه واحد المسلم بحالي. زيد. قال لي وا فلان. وا فلان. وا فلان. وا فلان. وا فلان. وا فلان. قال لي العام. وقال لي لا ساليتي نوض عاود. قال لي كنت فكيتك ورجعت للخيمه. كنت فكيت من هاد من الوحلك ورجعت للخيمه. كنت فكيت من هاد البلوقاج كنا رجعت على خيمتي. ريحة الدوار.